Bonjour chers élèves, on va continuer notre cours. Aujourd'hui, on va étudier la dynamique d'un écosystème. La dynamique كنعنيو بها ديناميكية الحميلة البيئية. écosystème الحميلة البيئية. La dynamique d'un écosystème est liée à la dynamique de la végétation. هذا معناتها أن ديناميكية الحميلة البيئية مرتبطة بديناميكية النباتات. Cette dynamique se caractérise par la succession de plusieurs associations de végétation. يعني أن هذه الديناميكية تتميز بواحد التتابع ديال مجموعة ديال النباتات في نفس المكان et au cours du temps يعني مع مرور الزمن. Cette succession هذا التتابع dépend du climat يتعلق بالمناخ de la nature de la roche-mère بطبيعة التربة ليس التربة la roche-mère الصخرة الأم et de la végétation أيضا يتعلق بنوع النباتات نفسها. Durant cette évolution يعني أثناء هذا التطور évolution والتطور il y a une interaction réciproque une interaction كنعنيو بها تفاعل هناك تفاعل réciproque يعني متبادل entre les végétaux بين النباتات والتربة اللي هي le sol. La succession des végétaux se caractérise par plusieurs stades. Donc التتابع ديال les végétaux تتميز بمجموعة ديال الأطوار أو مراحل. المرحلة الأولى أو الطور الأول كيتسمى le stade pionnier يعني الطور الأولي. Les pionniers sont les végétaux qui sont les premiers à s'installer directement sur la roche-mère. هنا كيعطينا la définition ديال هاد les pionniers. Ce sont des végétaux نباتات اللي كانوا تبتوا يعني نبتوا إلا بغينا نقولوا تم تثبيتهم أو نبتوا هما الأولين اللي كانوا نبتوا ديريكتومون مباشرة فوق الصخرة الأم. Ils n'ont pas besoin de sol يعني ما كيحتاجوش التربة باش ينبتوا. Ce sont surtout les lichens اللي أشنات خاصة الأشنات غادي تشوفوا التصويرة ديالهم دابا الصورة ليماج لي موس أيضا ليماج ديالهم غادي تشوفوها دابا شوية et les cyanobactéries هادو لي موس هما الحزازيات les cyanobactéries هما أنواع من الطحالب. Ils peuvent être accompagnés de fougères يقدروا يكونوا مصاحبين في هذا لو ستاد بلي فوجير اللي هما السرخسيات. لو ستاد اللي كيجي من مور لو ستاد بيونيي هو لو ستاد بلوز او لا كنسميوه ايضا الطور العشبي. Dès lors que les végétaux pionniers ont préparé le terrain إذا هادوك لي فيجيتو الأولين اللي نبتوا فوق في هذاك الوسط هما اللي جهزوا هاد المكان لهاد النباتات اللي غادي يجيو. C'est-à-dire هذا يعني former un petit peu de sol. Ils ont formé un petit يعني ساعدوا في تكوين أو لتشكيل القليل من التربة quelques centimètres suffisants. Sur les rochers يعني على الصخور apparaît le stade herbacé العشبي الطور العشبي كنسميوه أيضا le stade pelouse. Comme son nom l'indique, il est essentiellement formé d'herbes donc هو بالأساس مكون من الأعشاب كما يدل اسمه عليه le stade العشبي le stade herbacé الطور العشبي de toutes les sortes possibles يعني جميع الأنواع الممكنة
mais essentiellement خاصة des graminées اللي هما الحبوب بحال le blé القمح هذا كينتمي les graminées. Les graminées ainsi que les autres herbes إذا هاد les graminées وأيضا مجموعة ديال الأعشاب الأخرى enrichissent يعني تغني التربة بالذبال humus هو الذبال. Ce qui favorise l'installation إذا الشيء الذي يحفز أو يساعد على تثبيت مجموعة ديال الأنواع الجديدة nouvelle espèce et la biodiversité تنوع البيولوجي est de plus en plus important يصبح أكثر فأكثر أهمية أو مهم. Le stade اللي كيجي مور le stade pelouse هو le stade ligneux. Après la pelouse composée de plantes herbacées كما كنا شفنا كما شرحت لكم apparaissent les premières plantes ligneuses يعني كتبان تظهر الشجيرات الأولى. Ce sont surtout les arbustes يعني الشجيرات اللي كنسميوهم غاريغو. هاد غاريغو هما الشجيرات اللي كيميزوا لو كليما ميديترانيان كنسميوهم لي كنسميوها غاريغو. لو dernier stade هو لو stade forestier اللي هو الطور الغابوي. لو sol devient assez profond يعني التربة تصبح أكثر عمقا et les arbres peuvent apparaître هنايا ولا الوسط يعني قابل لإنبات الأشجار اللي هي les arbres. Ils poussent dans le sol يعني تنمو في التربة désormais suffisamment épais اللي كتكون كافية أو للعمق أو للسمك ديالها كيكون كافي. En grandissant إذا وهي كتكبر هاد les arbres empêchent تمنع la lumière الضوء d'atteindre le sol. إذا ما حتى هي كتكبر وهي كتغطي la lumière ديال الأشعة ديال الشمس ما توصلش لو sol. Les plantes qui de plein soleil disparaissent. إذا هادوك لي بلانت اللي كانوا كيعتمدوا على كيحتاجوا بزاف ضوء الشمس غادي يختفيو et sont remplacés يعني غادي يتعوضوا بدي بلانت d'ombre يعني النباتات الظل اللي كتعيش في الظل و بلانت دو سو بوا اللي كنسميهم الشجيرات بحال كوم لي فوجير اللي هما السرخسيات. لو stade forestier continue son évolution. إذا هاد التطور الغابوي يستمر في التطور evolution pour atteindre le stade final. إذا باش كيوصل للمرحلة أو للطور النهائي d'une forêt اللي هي الغابة qui est appelé climax. كنسميوه climax الذروة البيئية. Le climax est la dernière végétation souvent une forêt. إذا في غالب الأحيان هاد الذروة ديال la dernière végétation في الغالب كتكون غابة. Mais ce peut être تقدر تكون أيضا une pelouse مرش اللي هو عامر غير بليزيرب ou même des mousses اللي هما الحزازيات و دي ليكان selon le type de sol. إذا على حساب كلشي على حساب الظروف المحيطة على حساب التربة وعلى حساب لو كليما. هاد لو كليماكس يقدر يوصل حتى للفوغي أو لا غير كليماكس يكون عند يوصل فقط في لي بلوز أو لا عند لي موس يكون مكون من لي موس اللي كان. هذا شيما كي ريزوم هادشي اللي شرحته لكم دابا. اذا عندنا لو ستاد بيوني كتعرفوا انه باش لو طون اللي باش يتصايب خاصو مده زمنيه من ما بين عام الى 3 سنوات.
كتلاحظوا هنايا فقط كاينين الصخور، الصخرة الأم وبعض النباتات اللي كتكون ما كتحتاجش لو سول التربة. ثم عندنا لو ستاد بلوز اللي هو المرحلة أو الطور العشبي. باش كيتكون كيحتاج من 2 حتى ل20 سنة. إذا لاحظوا المدة طويلة طويلة بزاف باش يلاه نصايبوا هاد لو ستاد، باش يتصايب لنا هاد لو ستاد بلوز. ابري لو ستاد بلوز غادي نمروا لو ستاد لينيو. لو ستاد لينيو entre 10 à 50 ans، اذا كيحتاج مدة اطول. اذا لاحظتوا ما حدنا كنزيدوا في لا بروغريسيون و ليفولوسيون، ما حد المدة الزمنية هي كطوال. لو ديرنيي ستاد اللي هو لو ستاد كليماكس، لو ستاد فورستيي هنايا في هذا المثال بلوس دو 30 طون، يعني اكثر من 30 سنة. اذا لاحظوا المدة الزمنية اللي كتاخدها باش كتكون لنا واحد الغابة. اذا هنا كيتبين لنا الا ضيعنا الغابة فما غاديش نقدروا نعوضوها بسهولة، فهي تحتاج لمدة طويلة من اجل تعويضها.